السلام عليكم، انا واحد المتدربه جيت من الوكالة الزيلاشي. صراحة هذه الوكالة مزيونه، فيها كلشي مزيون، من ناحية الاداء، من ناحية الطوموبيلات، من ناحية السوايع، وحتى من ناحية الاوقات كتوالم الناس اللي كيجيو من هذه الوكاله. فمثلا هذه الوكالة كتخدم السبت والحد، كتوالم اي واحد جا للوكاله بحكم الخدمه. بالنسبة للاشخاص اللي في هذه الوكالة كيشرحونا بواحد الطريقة مزيونه، كنقدروا نتعلموا واخا كيكون صعيب. من ناحية الطوموبيلات كنخرجوا عندنا سوايع اضافيين، الثمن صراحة مناسب، كيناسب اي واحد جا لهاد الوكاله، وكنتمنى تجيو نتوما لهاد الوكالة وديو permis ديالكم ان شاء الله يا رب. الصراحة وكالة غزاله ما شاء الله، بكل شيء، لا المعاملة ديالهم ولا السيارات ديالهم، الحمد لله كل شيء مزيان. جيت ناخذ هنايا رخصه السياقه ديالي باذن الله الا صبها سيدي ربي. انا مترشحه في مؤسسة زيلاشي لتعليم السياقه. تبارك الله عندهم المعاملة مزيونه، لا من ناحية les coachs اللي كيوجهونا واللي كيعلمونا، وبالنسبة للطوموبيلات تبارك الله عندهم كلشي نقي. السلام عليكم، حنا سكان دار شي فرحانين بهذه الوكالة في حسنيه، عندنا هنا تعليم السياقه سالتينا بزاف الحمد لله. كنتعلموا السياقه بهاد الدار، كنا كنمشيو طنجه ولا تطوان يوميا كنتعذبوا، ودابا الامور الحمد لله مزيان. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معنا في مؤسسة تعليم السياقة وقانون السير زيلاشي اللي كتمثل في فرعين. المقر الأول كيتواجد بمدينة مرتيل حي أحريق، بينما المقر الثاني كيتواجد في طريق طنجة بالضبط ودار الشاوي اللي تم افتتاح ديالو هذا الشهر. بالنسبة للناس اللي كيفكروا أنهم يجتازوا امتحان رخصة السياقة جميع الأصناف بما فيها صنف B، فمرحبا بكم في المؤسسة ديالنا. الحمد لله بفضل الله وبفضل الأطر تمكنت أنها تحتل واحد المكانة في واحد الوقت وجيز، وهذا الشيء كيرجع لثقة الزبناء ديالنا وبفضل الطاقم اللي كيتوفر على واحد الكفاءة والاحترافية اللي كتخلي نسبة النجاح مرتفعة، وكذلك كتوفر على تسهيلات في الأداء، وبالإضافة للتكوين كيناسب أوقات الجميع، بحيث يمكن للمترشح يتكون عن بعد. بالإضافة أننا كنكونوا رفقة المترشحين ديالنا طيلة فترة التكوين وفي جميع المراحل حتى يجتازوا الامتحان بنجاح، ونتمنى نكونوا عند حسن ظنكم ومرحبا بكم.